السلام عليكم. خطره واحد مسطول شاري الحوت، اي فات على صاحبه مقلي اكثر منه، قال له ايه والله وتقول لي ال sachet تاع السردين شافيها والله نعطيك 20 mille. قال له رجعت شنو تفكر، ما تقوليش غير بحر برك. خطره واحد انوش دخل يجري لدارهم فرحان، ماما ماما بينهبل بالفرحه راني سبع. قالت له علاش يا كاين؟ قال لها الكبش تاع جارنا توشيتها في راسها هما دير لي والو. خطره مسطول عيط PTT réclamer على ال connexion ما كاش، ردت عليه شيره اللي تخدم تما، قالت له oui خويا. قال لها السلام عليكم اختي، قالت له السلام. قال لها connexion هادو اليوم 3 jours ما نيش كاع ن connecter، الا بغيتي ربي شو كي ديرو. قالت له صح ال numéro تاعك؟ قال لها شحال؟ قالت له الموديم راه مشعول قدامك؟ قال لها وراه مشعول. قالت له خبرني تشوف اللامبات وينهم اللي راه مشعولين؟ قال لها كاين زوج راه مشعولين، كاين تاع الكوزينة وتاع الدوش. معلمه كتبت للتلميذ 200 وقالت له هذه بالعربية كسموها، قال لها 200. قالت له يا ديرها لي في جملة مفيدة. قال لها البارح انا وبي كنا 200 بالضحك. خطره واحد مسطول راح المطار وسمع قالوا باللي قالوا كاين مراية غير تقابلها تقول لك انت كيسموك والطياره تاعك قايساش تقلع. هي وقف قدامها قالت له انت الهواري والطياره تاعك واحد الساعة تقلع. عجبته الحية راح لبس costume وعاود رجع قابل المراية قالت له انت الهواري الطيارة تاعك واحد النص ساعة تقلع. شي يدير راح خرمط روحه ولبس كيما تاع الخليج وقابلها قالت له قعد تبهلل الهواري، قعد قعد الطيارة تاعك راهي في 10 دقائق من اللي قلعت. خطره واحدة مسكينه تموت على الزواج وما جاهاش مكتوبة، رفدت راسها في السما وصابت الغيام، قالت كوني في بلاصة النو يطيحوا الرجال. تمشي غير شوية شافت غريان صغير طايح في الارض، قالت لها هي مسيه راهي بدات تقطر. خطره واحد ضربته l'auto واللي ضربه هرب وخلاه. جو الغاشي صابو يبكي، مالك مالك بسم الله بسم الله مالك خويا. اودي قال لهم ضربني واحد وهرب. قالوا له كاع ما قدرتش ال matricule ما ديتوش. قالوا له كي ندير ال matricule ولد عمي مزيره ب les vis ود الحرام. خطره واحد بغى يتهنى من القط تاعو، رفد هذاك القط داه الوهران قاسه وعاود رجع. في ليلة عيطت له مرته قالت له القط جا؟ او قلت له والله لا جا. هيا دخل للدار قال له قسما بالله ما قاعد. عاود تاني غدوه ان شاء الله يروح البليده، وصلها البليده وجا. كي وصل لشلف قالت له راه في نص ساعة من اللي سبقك راه في الدار. هو دي شو بن عمي قال هذه المرة تاك نوري لك شو الزعاقه غادي نهربها لبشار. قاسها في بشار وجا غير قلع. قالت له مرته يا ما تزعفش راه سبقك. تانية قالت له واه. قال لها سقسيت شو الطريق وينها اللي جا منها؟ نسيت والله، فوتي لي فوتي لي فوتي لي.